دوار البحر. سواء كنت مسافرا في البحر فعلا، أو في السيارة، أو على متن الطائرة، أو حتى في المصعد، فإن الدوار قد يصيبك بالغثيان والشعور بأنك على وشك القيء، ويتسبب في حدوثه الاضطراب الداخلي، وقد يزيده الجوع والقلق أو الروائح المؤذية كالتبغ. لذا فالبقاء هادئا وجعل المركبة ذات تهوية جيدة قد يخفف من الأعراض. يجب مراجعة الطبيب في الحالات التالية: إذا كانت الأعراض شديدة، إذا صاحبها القيء الشديد، إذا صاحبها طنين في الأذنين وألم ونزيف من الأذن. العلاج: وضع قطرات من ماء الورد على منديل أو تحت اللسان، وتركها لحظات قبل بلعها يساعد على تجنب الأعراض عند السفر. مضغ قطعة من الزنجبيل الأخضر أثناء السفر بمركبة أو طائرة يخفف الأعراض، خاصة إذا خلفها تناول كبسولتين كلاهما تحتوي على 500 ملغرام من مستخلص الزنجبيل ساعة قبل الرحلة، تدعم بكبسولتين كل ساعتين من الرحلة.